شلونكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جينا لكم مكان كلش حلو، حتى جينا انا وجيجي قاعد ناكل بيتزا. جيجي، شو رايك بالبيتزا اللي اكلناها؟ رانيا، هنا البيتزا شو طعمها غريب، حتى ما اعرف شنو هذا المطعم. اقول لك رانيا، هسه احنا انحبسنا هنا، حتى ما قاعد تنفتح الباب. شو ما قاعد تفتح الباب؟ لا جيجي مستحيل، احنا لازم نطلع من هذا المكان. افتحي يا باب، افتحي. شوف اسمعيني رانيا، هاي الباب الثانية مفتوحة، احتمال راح نعثر على باب حتى نخرج من هذا المطعم. جيجي، شو هالدماء هنا؟ وصل هذا المكان كلش مرعب، حتى الناس سمعتهم ان يقولوا هذا اخطر مكان مال بيتزا، بس انا ما صدقت. رانيا، شوف ايش قاعد اشوف. شو جيجي؟ هاي هنا جمجمة. لا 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 جيجي، خلينا نهرب، تعال تعال. شوف يلا تعال جيجي على اسمعي. السريع. هذا ليش هيك هذا المطعم؟ حتى بيه شغلات غريبة، حتى كلش مرعبة. جيجي بعد ما اعرف، هسه نزلت من المصعد. Welcome to، قاعد يرحبون بينا. Okay your، ما اعرف حتى ايش كاتبين. Doom، وش الشغلات الغريبة؟ جيجي تعال، جيجي تعال، استعجل. رانيا، هسه أنا جيت. معقول أنا أعبر منه؟ رانيا، هذا المكان كله صعب. جيجي، هذا كله ياكل حظمية. جيجي، معقول هذا الطباخ اللي قاعد يصنع البيتزا راح يتخلص منه؟ رانيا، أنا كنت قاعد أشوف إنه أكو ناس قاعد ينزلون بهذا المكان. صحيح جيجي، حتى أنا قاعد أشوف جماجم. جيجي، إحنا لازم نستعجل، ما نريد نوقع بهذه الآلة ونصير مثلهم. يلا يلا، Okay رانيا، هسه أنا خل أقفز منه، يعني هم زين قدرت أعبر بدون ما أسقط. يا عافية عليك جيجي. بس جيجي، شنو هناكم الصيادات ما أعرف شنو. جيجي، لازم نكون كلش حذرين، إذا وقعني راح نصير مثل ذول الناس، واحتمال راح يطبخونا ويا البيتزا. شنو يطبخوني؟ ولا لا، لا، مستحيل، أنا بد ما أسمح لهم شي يسوون. يلا Okay يا جيجي، استعجل. إي، جيجي، هسه أنا إنسان عبرت. قدرت أعبر. كل زين. شوف، اسمع جيجي، احنا دخلنا المكان البيتزا، بس أنا ما صدقت الناس وقلت لهم هذا الحكي اللي حكيته كله كذب. بس جيجي، هذا الشيء صحيح، هذا هنا البيتزا ما اعرف شلون صار مكانه، حتى كلش رانيا، مرعب. يقول I can see you. جيجي، هرب، هرب جيجي، هرب. منو راح يجي وراي؟ تعال، تعال جيجي، خلينا نمشي على طريق البيتزا. ابتعد، لا، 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 ابتعد، جيجي، استعجل، استعجل. رانيا، هذا قاعد يركض وراي. يلا خلينا نقفز. جيجي، تقفزت. بعدني، بعدني. يلا جيجي، يلا تعال، تعال. ثانية جيت. يا حبيبي جيجي، شوف جيجي قاعد يلاحقنا، نريد نتخلص منه، بس احنا لازم نستعجل على السريع ونهرب من هذا المكان. بس جيجي، معقول راح نقدر نهرب من هذا المكان؟ أنا كلش خايفة. يا رانيا، أنا كلش خايف. شنو أنا؟ لانكي بوكس، ما أعرف جيجي شنو هذا؟ يوتيوب وما أعرف رانيا، خلينا نكمل، كمل عبري، لازم نمشي على هذا، وإذا سقطنا ما أعرف وين راح نسقط. رانيا، شنو المكان الأخضر؟ جيجي، هذا يمكن الماء اللي يخلي الشخص ينتهي بسرعة يموت. شنو؟ لا، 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 مستحيل، أنا كلش. يلا رانيا، تعال، هذا تعال شنو هذا جيجي. مطعم بيتزا لو شنو؟ وجيجي، هو هذا أصلاً مطعم البيتزا. جيجي، من ورانا جيجي؟ دوم. يا تراني. بس جيجي. يمكن من ورا المراية. ما أعرف جيجي، قاعد صحيح. يشوفني أو لا. صحيح، هذه مراية جيجي، بس شو هيك مبين شكله؟ يا رانيا. معقول يكون شبح؟ اسمع، اسمع رانيا، هذا قاعد يباوع على نفسه، بس هو ما يتوقع ان احنا موجودين ورا المراية. يعني قصدك ان هذه المراية قاعد تعكس؟ بس يلا كيس راح نروح. تعال جيجي وراي على السريع. شنو؟ Can we touch the don't. Don't touch the don't. صحيح. جيجي، الصور هاي خطورة عنكبوت، لازم اصلا ما نمسكها. يلا اقفز، اقفز. لا، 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 جيجي. رانيا. جيجي، هسه انا راح ارجع اكيد. يلا اوكي، خليني استعجل. جيجي، انا اصر ان اني، لازم تهدي خطر عنكبوت. رانيا، انت متزني هاي خطر عنكبوت، راح يجي هذا الشرير ويمسكك. بس يلا. ابتعد، ابتعد عني. ويلا جيجي، يلا تعال استعجل، لازم نهرب. رانيا، اهرب. وين؟ واصلا هذا اني حجته، انا اصلا مسكني هذا الشرير. بس يلا اوكي يا جيجي. يلا اوكي، هسه استني، خلينا استعد. ننتظر جيجي. يلا تعال جيجي، ماريو طبخوك ويا البيتزا. يلا تعال. رونيا، يا سوني قدرت اجي. واو. يا جيجي، سوني كلش فرحانة من قدرنا نهرب. بس جيجي، شو هذا المكان؟ شو راح نعبر منه؟ رونيا، هي انت وين قاعد تدوسي؟ لا، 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 لا. يا سو رونيا. أوه، جيجي، احنا تكسرنا. يلا اوكي جيجي، هسه انا عرفت شنو لازم. اوكي، لازم اقفز هنا، وبعدها لازم امشي بحذر. جيجي، انت لازم تكون كلش حذر، سمعتني جيجي؟ هسه انا عرفت. يلا انا قاعد امشي، لازم ابد ما اطخ. هاي هسه انا عبرت. يا عافية عليك جيجي. وبس جيجي، هذا شنو هذا صنع البيتزا؟ هذا كلش مرعب ومسوي مكانات كلش غريبة. ولا لا لا جيجي، مو قاعد. رانيا، هيا نوبة انت وين سقطتي؟ أوه، يلا اوكي جيجي، كنت راح اجي. هسه رجعت من نفس المكان. اوكي جيجي، بس انتظرني، دير بالك تبتعد. رانيا، هسه انا قاعد اقفز. صحيح. بس جيجي هذا المكان كلش خطر، انا اخاف اوقع. جيجي ما اريد شنو هي البيتزا؟ شنو البيتزا؟ رانيا اكيد احنا يمكن بنهايتنا راح نصير بيتزا. بس يلا okay جيجي، قاعد تشوفون حبايبي هذه المهمة صدق صعبة. والله رانيا يباك هذا التقفز حتى يدوخ الواحد. يلا هساني عبرت منه، يا هساني وصلت. يلا يرون انا بديت اتقرب. وجيجي انتظر انتظر جيجي، دير بالك جيجي تعوفني وتروح. يلا okay هسه بديت اتقفز، اي كل الزين. okay بعد هنا وش وقت راح اوصل جيجي؟ بعد انت تقربتي، هاي بقت الفرة الأخيرة يا ترانيا جدتي. اي كل الزين هسه وصلت لك جيجي. جيجي لا تبتعد. يا ما ابتعدت اني. وش بي انا حتى ما اقدر اقفز. يلا okay هسه جيت. okay وين راح ننزل جيجي؟ شوف اسمعني رانيا، والله قاعد اسمع اصوات مرعبة، يمكن هاي اصوات هاي البواري ما اعرف شنو هذا المكان. اي صح جيجي، اصلا لازم نقفز هنا. يلا okay اقفز هنا جيجي. okay تعال تعال وراي على السريع. okay جيجي تكون كلش حذر، خاف هذا راح يجينا. كاتب لنا up. Up جيجي الصور الصعود منه. يلا تعال تعال. بس انا بديت اتسلق. رانيا احتمال راح نقدر نهرب من هذا المكان. يصير جيجي هو هنا. شوف اسمع جيجي، لازم نتبع اثر البيتزا. يلا تعال تعال وراي على السريع. يلا بس وين راح؟ تعال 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 من هنا جيجي، من هنا. رانيا هي ركض، ايش قاعد تركضين بطيء؟ جيجي ما بيجي جيجي. جيجي او لا جيجي لزمني. يعني يمكن قدرت اهرب رانيا. yes رجعت لنفس المكان، حتى خطي جيجي اجا وياي. شوف رانيا هذا الشر كلش سريع، حتى ما قاعد اقدر اهرب منه. او جيجي جيجي وراي يجي. يلا خل افز منه. يلا جيجي تعال. يا سوني جيت فوق. عرفتي عليك جيجي. بس ايش مكتوب؟ You want escape. اي طبعا احنا لازم نهرب من هذا المكان. وجيجي انا وقعت. رانيا وانت ايش بيك انت ما تعرفين تقفزين. وجيجي ما اعرف هاي كل الصعب. يلا okay هسه انا خل اقفز هنا. يلا اقفزي. wow yes انا قدرت اقفز رانيا. تعال شوف رانيا. او لا جيجي وقعت. yes انا رجعت. بس يلا okay جيجي هسه لازم اوصل هالمرة. يلا تعال تعال رانيا، ورانا مهمات صعبة. بس حتى ما اعرف ايش قاعد اشوف ليزر هناك. صحيح جيجي هذا الليزر لازم نكون كلش حذرين، ولازم ابد ما نسقط بهذا الليزر. يلا up هنا. اي صحيح. yes انا قفزت. يلا يا جيجي استعجل، انا لازم اوصل. اي صح. او جيجي انا متت. yes رجعت لنفس المكان، بس لازم اكون كلش حذره. وجيت شلون عبرت؟ شوف رانيا اصلا الليزر كلش سهل. يلا yes انا عبرت. wow يلا هسه وين راح نروح؟ جيجي ايش قد جماجم. هاي هذا كله مال مطعم البيتزا. ولا لا مستحيل. يقول لي find the crow. شنو تعال راني تعاي. يقول لي find جد the crowbar. وجيجي بعد ما اعرف. وجيجي لازم نبحث هنا. بس الصور هذا الاحمر يمكن رانيا. يلا okay هسه okay خلينا ناخذ هنا على السريع. يلا تعال تعال. جيجي هسه انا اخذته. يلا تعال وراي على السريع. متاكدة انت رانيا؟ يلا هسه جيت وراك. يلا افتحي الباب حتى ندخل. صحيح جيجي قدرت افتح البوابة. كل زين. okay okay يلا okay هسه قدرت ادخل هنا. شوف اسمع جيجي انا مصعد. شوف جيجي هنا لازم نصعد على السريع. يلا جيجي تعال وراي. هسه انا جيت وراك رانيا. بس معقول هسه راح يطلع لنا وبعد ما ادري، ولو هالمسافه كلش بعيدة. جيجي احنا لازم نهرب من هذا المكان باسرع وقت، احنا ما يصير نبقى هنا. رانيا ادري اني دخلت اريد بس اهرب من المطعم، قاعد تجينا مهمات كلش صعبة حتى ما اعرف وين اخذنا. بس الصور جيجي معقول راح ياخذنا لنا جيجي. شنو؟ لا لا مستحيل رانيا، مستحيل يصير هذا الشيء، احنا اصلا قاعد نهرب منه. okay هسه وصلت هنا. يلا استعجل استعجل استعجلي. اوه جيجي yes انا رجعت جيجي، بس لازم اكون كلش حذره وبعدها نركض على السريع. يلا جيجي اركض اركض. رانيا هي انتظراني. والله موتني هذا. وجيجي لازم تكون كلش حذر وتكون كلش قريب. هنا kitchen صح هنا المطبخ. يلا okay بس معقول هنا راح يطبخوني. جيجي يلا تعال وينك؟ انتظري انتظري. yes اني وصلت، انا قدرت اعبر. عرفت عليك جيجي. okay لازم اصور نصعد هنا. بس شو هنا المكائن؟ جيجي هاي تثرم جيجي، لازم نكون كلش حذرين، خاف تثرمنا احنا. شنو؟ هي انا ما اسمح لهذا الشرير انه يثرمني. يلا هسه انا هنا وصلت، هنا وصلت. يلا راني اقفز بابا. كل زين. بس شنو؟ وجيجي هذا كل السريع، انتبه. راني هذا متحرك. يلا يا جيجي اقفز على السريع. yes انا قدرت اعبر. يلا okay هسه انا لازم اقفز. يلا okay يلا يا راني يلا اقفزي. كل زين. okay okay. وجيجي هاي شنو؟ جيجي هنا رؤوس ما اعرف شنو. اي راني باعي لازم تقفزين بينهم، لا تخليهم يوقعوك. يلا كل الزين. يلا okay لازم اكون كلش حذره. يلا هسه انا قفزت. كل زين. بس جيجي هسه احنا وين راح نروح؟ ما عرفنا الطريق راني. هوب هون. صحيح. لازم اتصور نقفز هنا. يلا خل اقفز. بس جيجي وين راح اروح أنا؟ جيجي جيجي شنو؟ جيجي هاي لافا جيجي. باللافا. جيجي ساعدني. ساعدك؟ والله يمكن راح تسقط رانيا. لا جيجي انا الصور راح اقفز هنا. جيجي انا ما بي شيء. يلا جيجي انت هم تعال. هي انتظريني اني جاي، انا هم نزلت بهذا المصعد. بس حيل شنو اللافا؟ اللافا كلش هواي، لازم اكون كلش حذرة واقفز. يلا okay يلا up. ايوه هسه انا عبرت. جيجي هذه اللافا كلش خطرة. اي صحيح رانيا، والله شلون لافا هاي؟ هاي اذا اقع بيها راسا راح اموع. بس شنو؟ انا اكو درج جيجي هنا، معقول هنا نقدر نصعد؟ يمكن رانيا صحيح طريق منه. يلا اصعدي على السريع. okay وجيجي ما اقدر اصعد، ما اعرف ايش قاعد يصير. شنو؟ okay بس انا خل اقفز. لا لا غلط غلط رانيا. okay قفز. اوه وجيجي هذا كله صعب. okay رانيا باعي اسمعيني، هو لازم قفزه وراه هيجي كل الزين. اوه جيجي انتظر انتظر، ومعقولة جيجي وصل قبلي؟ okay هسه لازم اصعد. ويلا يا رانيا ايش بيش صرتي نوبه؟ يا رانيا لازم تقفزين بس مرة واحدة ولازم تكونين بعد. اي هسه انا جيت. okay كل الزين، بس جيجي ابتعد ابتعد، البوك تتقرب علي وتوقعني. شنو؟ هي انا اصلا وصلت انا قبلك وقدرت اعبر. قاعد تشوفون حبايبي والله المهمات صعبة بس كلش حلوة. اوه جيجي وقعت باللافا. اي جيجي هسه انا رجعت، بس اني هالمرة مستحيل اخسر، لازم اكون كلش حذرة. يلا خل اقفز. اي كل الزين. جيجي معقول انت وصلت؟ اي طبعا راني انا قدرت اعبر هذا المكان، بس يلا كوني حذرة. يلا اقفزي اقفزي. هسه انا وصلت. wow هسه راني وصلت. يقول لي exit من راني، سمعتي؟ صحيح، من احتمال طريق الخروج. ايوه راني احنا خرجنا من هذا المطعم. بس جيجي اقول احنا لازم نركض ونروح البيت، احتمال هذا الشر راح يقبض علينا. يلا تعال تعال جيجي منا، يلا تعال. يلا اركض راني، يقول run home. يلا اركضي للبيت، يلا اركضي اركضي. جيجي هم اركض وش راح اشوف؟ راني والله هذا المكان صار كلش اظلم. جيجي حتى انا قاعد اسمع ضحكتي. ابتعد ابتعد ابتعد. جيجي ساعدني جيجي. راني لا مستحيل. يلا انا قاعد اركض. okay هسه رجعت من هذا الطريق. okay بس مين راح اطلع؟ وهذا مسكني الشرير. وجيجي احنا لازم نكون سريعين. جيجي ما اعرف ليش قاعد امشي بطيء، لازم نركض نركض على السريع. يلا يلا راني استعجلي استعجلي يا باشي. صح كملي كملي كله عدل، اكيد راح توصليني هالمربعات. اي صح جيجي هنا run home. يلا okay okay يلا اقفزي راني اقفزي. جيجي انا قدرت اوصل. شنو؟ واني بعدني ما وصلت، هذا الشرير قاعد يمسكني. جيجي استعجل استعجل، لازم نهرب على السريع. اي بس هسه وصلت. هاي شنو هنا؟ مدينة العاب. جي تعال يلا اوصل على السريع، وانت لازم تهرب جيجي، احتمال راح يتخلص منك ويشويك ويا البيتزا. شنو؟ هي انا ما اريد اصير بيتزا، هي ابتعد ابتعد عني انت، والله هذا كله السريع راني. شوف اسمع جيجي، انا راح اقعد بالعب وانتظرك، يلا خلنا ننتظر. 2000 years later. يا سوني جيت بوم. يا عافية عليك جيجي. جيجي تعال بحال الالعاب الاسطورية، تعال خلنا نصعد انا وياك. روني تعال هنا جيجي، تعال هنا يلا. يلا خلنا اصعد، يلا هوب هوب يلا اقفز. وجيجي اقعد اقعد. اي هسه okay هسه راح تشتغل اللعبة. wow اي صح يا روني. هي شنو انتي؟ انا وزني اكثر، انا كل السمين. اي طبعا طبعا جيجي، اصلا انت كنت بيتزا اليوم كلش هواية. زين وين راح اقعد؟ okay خليني اقعد هنا، يلا خل افتر. جيجي شنو؟ wow روني جيجي انا كلش دخلت. wow مستحيل. جيجي شنو؟ شوف اسمع جيجي، انا راح اصعد بهذه المرجوحة وانت تعال فرني. يلا رونيا انا قاعد افتر وياك، يلا ورا دوس space، يلا اقفز اقفز. yes احنا جربنا المرجوحة. جيجي بوقت الزحليقه، يلا خلنا نصعد. يلا خل اصعد مع روني. هي يباش تدفعيني، يلا okay خل اتزحلق. يلا والله روني انا دعبلت. وجيجي هذه اللعبة كلش تضحك. okay بس هنا شنو؟ وما عرفنا شنو موجود. okay هاي شنو هنا جيجي؟ جيجي انا قاعد امشي بسرعة البرق. والله انا صرت كلش سريع. وجيجي كلش حلو العاب. وين طريت؟ ويلا كافي جيجي كافي. وجيجي العاب كلش حلوة، انا كلش عجبتني. قاعد تشوفون حبايبي هالالعاب هذه كلش اسطورية، حتى انا جيجي كلش تونسنا. روني شوف انا شلون قاعد اقفز. جيجي توين؟ اصلا ما قاعد اشوفك. قفزات اسطورية. جيجي حيل قاعد يشوفون جيجي، احتمال قاعد يوصل القمر وبعدها يرجع. روني والله انا طرت من الارض وراح ارجع من جديد. يلا تعال جيجي كافي كافي. yes انا نزلت روني. شوف اسمعوني حبايبي، هسه احنا وصلنا لنهاية الفيديو. اذا عجبتكم هذه الحلقة كتبوا لنا بالتعليقات، ووصلوا هذا الفيديو لاكبر عدد من اللايكات. حبايبي خلوا لايكات كل شوي، اشتركوا بالقناة وفعلوا الجرس. يلا مع السلامة.